يو الصبي والسلام عليكم جميعا. اليوم لدينا هنا ساعة من شركة باسون كما ترون، اسمها W90. سوف نقوم بعمل مراجعة لها بكونها توفر على عدة مزايا التي أثارتني من أجل اشتريها. كما تشاركون يعني أنتم أيضا، يمكنك إرسال عبرها رسائل، يمكنك استقبال مكالمات، يمكنك وضع فيها كارت سيم، تصفح بالتوجي يعني الإيدج، بها أيضا كارت ميموري، يمكنك استماع الموسيقى، يمكنك التقاط صور، بها البلوتوث، وأيضا بها يعني الخريطة وأنتي لوست، يعني إذا قمت يعني بوضعها في مكان ما يمكنك إذا كانت متصلة بالبلوتوث يمكنك أن تجدها. سوف نقوم بوضع انبوكسين لها. كما ترون لدينا هنا كيبل مايكرو يو اس بي من اجل شحنها. لدينا هنا سماعات مايكرو يو اس بي وهي تشتغل، لقد قمت بتجربتها. لدينا هنا هذا يعني باور ادابتر يعني وول ادابتر، لديه هنا يو اس بي من اجل شحنها. لدينا هنا الساعة تأتي بشكل جميل، نضعها جانبا. لدينا هنا البطارية، إنها بطارية 400 ملي أمبير. وضع هذه الأكسسوارات جميعا نقوم بتشغيل الساعة. فهي تعلمنا قبل وصول إلى يعني مراقب السرعة. سوف ترونه الآن. تسخين ولا جالس تصور؟ لا واو قدام. واو سر الشارع مصفى. نحن نقترب هي الآن تعطينا السرعة التي الآن نحن نبتعد منه. والآن بعدما ابتعدنا قد الآن لدينا الساعة، نقوم بتشغيلها. نقوم بوضع البطارية. نقوم بتشغيل فيما يخص الساعة فهي بحزام ناعم من الجلد، ليس الجلد ولكن نقول أنه الجلد الاصطناعي. في ما يخص الجهة الأمامية فلدينا هنا كاميرا بدقة 0.3 ميجا بكسل، لدينا الشاشة بدقة 1.5 إنش، ولدينا هنا زرين، هذا الزر الهوم، وهذا هنا ليس بزر ولكنه من أجل الديكور. هذا تقوم بفتحها كذا وتقوم من أجل شحنها أو ربطها مع السماعات أو مع البي سي. وفي نفس الجانب الذي به هنا مدخل الشحن لدينا الميكروفون الذي هو هنا. في الوراء لدينا مدخل أو مخرج مكبر الصوت. لدينا هنا المايكرو اس دي هنا، وهنا مايكرو سيم، يعني تضع هنا مايكرو سيم. هنا لدينا مدخل البطارية، سوف نقوم بوضعها الآن. نقوم بتشغيلها بالضغط مطولا على هذا الزر. كما ترون فهي تشتغل، يعني تعمل بنظام أندرويد، ويمكنكم إدخال بعض التطبيقات فيها كتطبيقات فيسبوك واتساب إلى غير ذلك، وبها أيضا بعض النوع من الألعاب. نضع الباسورد
حسنا فهي تأتي بهذا الشكل. لدي هنا نوعين من الضغطات، لديها هذه البيضاء وهذه السوداء. أنا أفضل السوداء لكون الساعة سوداء. وهي أيضا توفر 3 ألوان، توفر بهذا اللون سيلفر يعني فضي، وتوفر باللون الوردي للفتيات، توفر باللون الذهبي. الآن هنا تجدون هذه من أجل التكلم مع شخص، إدخال رقم شخص آخر والتكلم معه. هنا لدينا المانيو، ندخل إلى المانيو. لدينا هنا هذا هو المانيو، بلوتوث، الرسائل، البارامتر. هنا لدينا GPS. يمكنك أن تقوم بالتوصل بالنوتيفيكيشن الخاصة بالهاتف، توصل بها في الساعة، ولكن يجب أن تروا إن كانت الساعة تدعم الفيبريشن، يعني تدعم زر الاهتزاز، يعني تدعم الاهتزاز. أنا الساعة التي قمت بشرائها قلت أن جميع الديفايس الكترونيك ديفايس، يعني جميع الأجهزة الإلكترونية الآن فهي توفر على هزاز، ولكن هذه الساعة لا توفر على هزاز، وهذا كان مشكل كبير بالنسبة للنوتيفيكيشن، يعني لن تحس بها. لدينا هنا الكاميرا فهي قريبة جدا من الوجه. سوف نقوم بتجربها الآن. use phone yes. لا يمكن تصوير بها الفيديو، ولكن يمكن تصوير فقط الكاميرا. ثمنها هو $17. قد شريتها ب $17. لا أدري ما هو ثمنها الآن. سوف أقوم الآن بتجربة يعني كارت سيم، ونقوم بتجربة المايكرو SD. لقد أتيت بشريحة اتصال، وهنا هذه شريحة الذاكرة الخارجية. نقوم الآن بإزالة البطارية مرة أخرى. نقوم بإطفائها بشكل سريع. الآن نقوم بإدخال المايكرو SD، وسوف نقوم بعمل تيست لمكبر الصوت. حسنا أيها الإخوان، فالسيم كارت شغالة فيها، فهي توافق مع الشبكات المغربية. حسنا كما كنتم تسمعون، فهذا كان هو مكبر الصوت. وصي بعض الشيء، يعني هناك ساعات بأجمل من هذا المكبر، ولكن لا تنسوا ثمنها $17. هي ليست ساعة أبل واتش، فشركة أبل لن تقوم أبدا في حياتها أن تضع لك ساعة بثمن $17، ولا تنتظر هذا منها. وما عجبني فيها كثيرا أيضا هو هذا الكيبورد. إن عندما تكون تكتب رسالة أو شيء كهذا، فيظهر لك هذا الكيبورد إنه كيبورد كويرتي كما ترون. كيبورد كويرتي وبكتابة جيدة للغاية. إنه كيبورد كويرتي تكتب به بشكل جيد، ليس به أي مشاكل. إن كنت تحب هذا النوع من الفيديوهات فلا تتردد في رؤية قناتي، فهي مليئة بهذا النوع من الفيديوهات. وهناك فيديوهات جديدة إن شاء الله سوف تطرح. لا تتردد على الضغط على زر سبسكرايب من أجل متابعة هذه الفيديوهات. أراكم فيديو لاحق، إلى اللقاء.